احنا سمعنا الكلمة دي كتير، انا شلتك في قلبي من جوه. الجملة دي بتقولها كل ام تعبيرا عن مدى حبها لاطفالها وانهم اغلى شيء عندها. بس تفتكري هل فعلا المقولة دي ممكن تكون بجد وهي فعلا بتشيلهم في قلبها من جوه؟ انا دكتور احمد بدر الدين، وهقولك في الفيديو ده ازاي فعلا ممكن كل الامهات تشيل اولادها جوه قلبها. في الحقيقة ده بيكون موجود فعلا، لان شكل الرحم الام بياخد شكل القلب. هتقولي لي ازاي يعني يا دكتور؟ هقولك. نبتدي الحكاية من اول خالص. الرحم بتاعك هو العضو اللي بتنمو فيه البويضة المخصبة وبتكمل تبقى جنين، وممكن يختلف شكله من ست للتانية ويبقى طبيعي في اغلب الاحوال. الرحم بياخد شكل القلب، وعشان كده تعتبر جملة أنا شلتكم في قلبي مجازا عن التعبير إن الرحم كان على شكل القلب. في أحوال تانية بيكون شكله مختلف، زي إن هو بيطلق عليه رحم ذو قرنين، وده موضوع الفيديو بتاعنا النهاردة. الرحم ذو قرنين هو من أكتر أنواع عيوب الرحم الخلقية شيوعا. بيكون فيه الست أكثر عرضة لمشاكل كتيرة زي الإجهاض أو الولادة المبكرة. معظم السيدات اللي بيكون عندها رحم ذو قرنين في الحقيقة ما بيكونوش عندهم علم بيه، وبيكتشفوه بالصدفة أثناء الفحص بالسونار وهي بتتعالج مثلا من سبب آخر زي تأخر الحمل أو مشكلة إجهاض متكرر. في بعض الأعراض ممكن تحصل معاه زي ألم أثناء الجماع، نزيف مهبلي غير منتظم، عدم ارتياح في البطن، وزي ما قلنا قبل كده تأخر الحمل أو إجهاض متكرر. بيتم تشخيص الحالة دي باستخدام الفحص السونار ثلاثي الأبعاد، وعشان نقدر نصور كل جوانب الرحم ونشوف تجويف الرحم من الداخل وجداره الخارجي. لو انت تعرفي واحدة اكتشفت ان رحمها ذو قرنين، هتلاقيها بتسأل سؤال واحد فقط: هل ده هيأثر على حدوث الحمل يا دكتور ولا لا؟ في الحقيقة ما نقدرش نجزم، لأن ده بيختلف من حالة لحالة، ولكن في الغالب مش بيأثر بشكل مباشر على الخصوبة، وما بيأثرش في عملية إخصاب البويضة وزراعتها. بس ده ما يمنعش إن لو حصل حمل في حالة الرحم ذو قرنين هيعتبر من الحالات الحرجة اللي بيتم فيها مراقبة الحمل بصفة مستمرة أكتر شوية من الطبيعي، عشان نطمن فيها على سلامتك وسلامة البيبي، وعشان نقلل أي مخاطر محتملة. وهنروح لبعيد ليه؟ الصيف اللي فات سيدة روسية كله اتفق إن في صعوبة شديدة جدا إن ممكن يحصل لها حمل، ورغم إنها كان صعب جدا تحمل بطفل واحد، السيدة دي أنجبت توأم وبصحة جيدة وسط دهشة من كل الأطباء، عشان يثبت لك في النهاية إن مفيش حاجة بعيدة عن ربنا. هتقولي لي ياه، ده الموضوع طلع كبير قوي والأم فعلا بتشيل طفلها جوه قلب شكلا وموضوعا. ده حقيقي. ودلوقتي هتقولي لي إيه علاج الموضوع ده يا دكتور؟ هقولك إن الرحم ثنائي قرنين اللي حالته سمحت بحدوث الحمل. الحمل ساعتها لازم تاخد حقن مثبتات زي البروجسترون عشان نثبت بيها الحمل ونمنع الولادة المبكرة. أما الرحم اللي حالته ما سمحتش بحدوث حمل، بنلجأ ساعتها لتدخل جراحي عن طريق المنظار الجراحي. في العملية دي بنعيد بناء الرحم، بنشيل الحاجز اللي في الرحم وبنرجع شكله الطبيعي، وبنستنى 3 شهور الرحم فيها بيتعافى، وبعدين بنبدأ محاولات الحمل مرة تانية. في النهاية أي سيدة حامل ومعاها رحم ذو قرنين بيتم تصنيفه إن حمل بدرجة خطورة عالية. عشان كده يا ست الكل لازم تتابعي طبيبك بشكل دوري وتعملي فحوصاتك بشكل مستمر ومتكرر عشان نقلل من خطر حدوث الإجهاض لا قدر الله أو الولادة المبكرة، وطفلك بيوصل بألف سلامة اللي كنت فعلا شايلاه في قلبك موضوعا وشكلا. شكرا ليك.